السلام عليكم خاوتي. اليوم في هذا ال sujet تاع la vidéo نحن نهضر لكم على la finale تاع la Coupe d'Europe اللي فيها l'Algérie تاعنا. ماشي محرز، ماشي محرز، ماناش موافين دائما plusieurs finales. اليوم la finale تاع l'Europa League Conférence اللي فيها Algérie سعيد بن رحمه اللي لعبوا qualifiaw في ال demi-finale contre Alkmaar West Ham. ماناش موالفين 24 heures خاوتي، deux Algériens finale تاع Coupe d'Europe ماشي دائما. وزيد عليها la bonne nouvelle خاوتي، l'USMA qualifiat تاني la finale. رانا الله يسترنا بالعين. En tout cas خاوتي، سعيد بن رحمه راهو finale de l'Europa Conférence هادي. C'est vrai, c'est pas ماشي هي la Coupe d'Europe اللي معروفة بزاف اللي يحقروها وكلشي يقول لك هذا ما كان هذا ما كان. خاوتي باه نفكركم في les années 50 ملي كانت كاينه la Coupe d'Afrique، من بدات trois équipes، بدات مصر، السودان و l'Éthiopie. واللي ربحتها داتها وقيلا ما نقول لكم l'Éthiopie ما نقول لكم مصر، تسمى لعبوا deux matchs دات Coupe d'Afrique نجمه. ها دركي باه في la Coupe d'Afrique تربحها déjà في les qualifications عندك six matchs، ماشي تلعب deux matchs تربح، باه qualifier six matchs وبعد تربح. فهمت؟ دركا كي نهضروا على مصر ولا يقول لك عنده 6 7 نجوم، ما يقولكش ولا les premières Coupes d'Afrique تلعب ماتش تربح. فهمتوا؟ تسمى منا على 50 سنة هذه l'Europa Conférence تاني تولي معروف، حتى هو معروفة parce que c'est une Coupe d'Europe اللي تلعب كاع في l'Europe، c'est juste les deuxièmes. المهم بن رحمه راهو فيها واللي ما عجبوش الحال ما يتفرجش، هذا ما كان. En tout cas زيد عليها West Ham qualifiaw بجداره، نجمو نقولو plus ou moins راهم sauvaw la saison تاعهم، بصح مازال parce que ما ce n'est qu'une finale وراح يلعبوا contre la Fiorentina اللي ربحت contre ال FC Bâle. Mais معليش هكاكو محرز بن رحمه و l'USMA. و pour une fois خاوتي انا شكيت السنة خاوتي، normalement l'USMA مادام راهم finale، normalement Milan AC، خاطرش les supporters تاع l'USMA كاع supportiw Milan AC، السنة Milan AC supportiw l'USMA هكاك في خاطر بن ناصر ندخلها parce que غايرني بن ناصر. Voilà، نعاود نولي ال match parce que راني خرجت من ال sujet. Voilà، في هاد la finale واش demi-finale هادي اللي تلعبت، نشدو غير ال score 1-0 ل West Ham. ما كانش كاين gros match، ما صرا والو. Voilà، شوية ennuyeux، ماشي الماتش تاع مانشستر سيتي ريال دو مدريد، ماتش مغلوق خاطرش les deux équipes متقاربين. وزيد عليها score، تسمى الماتش كيما دام كان مشيت مادام ال score كان شوية حاصل، تسمى l'équipe اللي تماركي تربح ولا. Alors ما كانش كاين بزاف spectacle. بن رحمه ça va، ما نقول ما لعبش مليح، ما نقول كان هو المخير، mais ça va. ما لعب حتى دقيقة 75 بعد بدلوا l'entraîneur، دار coaching مليح. فتكش Fornals هو اللي marqua ال but تاع la victoire اللي دخل في بلاصتو في les arrêts على بالكم les contre-attaques من هذه هي خاوتي. En tout cas bravo ل West Ham، West Ham اللي مازال ما سلكوش ال maintien تاعهم، خاصهم un point، mais normalement c'est une formalité. زيد عليها مادام راهم finale و تسمى وال calendrier تاع ال championnat مليح ليهم. حبيت نقول برك في la fin du match خاوتي، في la fin du match بن رحمه tellement كان فرحان وكلشي، داروا اللي عندهم انستغرام دارين vidéo direct كي تشوف chambrage مع les joueurs، فرحه وكلشي كاع مع كاع ديكلان رايس، الونزو، نايف داير chambrage بزاف. نايف قالوا انت شغل من طراطي البالون تلعبها زعما تقجع زعما عايب تلعبها عايب، الضحك بيناتهم ça prouve بلي كان une bonne ambiance. Voilà، مبروك علينا. Je pense que بالماضي وقيلا d'après certains sites قال لك راح يعاود يعيط له، les rumeurs ما تعرفوش بالماضي واش يقول، parce que c'est كيما بزاف يقول لك bon بن رحمه bien في ال club mais l'équipe nationale شوية ما رونداش ما كاش، مازال برك ما وقعلوش le déclic خاوتي، ما وقعلوش le déclic تاع l'équipe nationale. Il suffit d'un match ويطرطق، il suffit d'un match يطرطق. كيما كنت نقول لكم في les anciennes vidéos تاعي الا كنتو تشوفوني كنت نهضر عليه بزاف، ماشي بن رحمه يلعب كيما ميسي، ميسي هو اللي يلعب كيما بن رحمه. ها la preuve السنة بن رحمه راه في la finale تاع Coupe d'Europe. قولوا لي non ما صغيرة، ما ميسي خرج في ال demi ما ربح Coupe du monde على كل حال ميسي، mais bon في la Coupe d'Europe في جوان ولا في mai fin mai راح نشوفوا بن رحمه. En tout cas لازم نونكوراجيوه، لازم نونكوراجيو les joueurs تاعنا. انا ça me fait plaisir مين نشوف deux joueurs déjà en finale تاع Coupe d'Europe. ما تصراش بزاف، والله ما تصراش بزاف. حنا les Algériens هاد السنة deux joueurs، وزيد عليها une équipe تاع l'USMA وبن ناصر اللي كان في ال demi-finale وما سعفوش الحظ. هذه هي خاوتي، اتهلاو في رواحكم و vive le football algérien. السلام عليكم.